ومساكم الله بالخير. من اللي جاي يا اصيل؟ ابو يوسف، ابو طامل. ايه ابو صابل وابو سعود. وابو سعود. توهم جو من مزاد حايل، طبعا جو البارح. يبوني اجيب هذا يتخانقون وش يعملون؟ يتخلوا. شلون يسوون؟ الله حيهم. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. مساكم الله بالخير. يا مساء الخير. حيا الله اهلنا. الله يحييك. هلا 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 هلا، خلك هناك هناك. خالد هلا. هلا أبو سعود، جيت الصبح لكن وجهتك. شلونك؟ مساك طيب. تعال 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 تعال. الله يمسيك بالخير. الله يمسيك بالنور. يلا حيها. ما راس عمك هم زاير. لا والله بعيد يا بعيد وانا اسوق ما خليه يسوق. والله. إيه، اشوف 400 كيلو وانا على المرتبه قال هلا وانا جيت. علومك هم؟ الله يعلم الخير. علوم هالمزاد. شو والله التمرة؟ زين. التمرة التمرة. وشو حلاوة؟ والله حالاته والاكل الواجد الذبايح. ايوه. الله يقويهم مع الحايل. الله يقويهم. وتجي معاه وناسه وتشوف لك ناس تسلم عليها ممكن على المخبأ وهذه تبي. وغير بيع اسوام. والله احنا لا معنا شيء. لا، اكيد انكم شفتوا يعني. نشوف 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 نمشي والله ما نحوش احنا بس نتفرج. جيتوا حراج، عندهم شيء تحريج. عندهم حراج. سومات كم وصلت؟ من الحراج من 20 الى 30 الى 15 الى 7 الى 8 ولا كل بعير. ولا 6 و700. والله. هذا السودانية 6 و700. كل بعير كل وقدر. بعير 6 و700. كل بعير. سومهم واحد. يا بد السودانية. الطيب يجيب حقه، الطيب يجيب حقه والرد يجيب حقه. لكن اعلى سومه انباعت. والله ولا بيع. ما شفنا عاد نعرف 30. 30,000 بيع، هذا باع. هذا بيع اكيد، وحنا نسمع اسواق على 190 على 70 على 80 ألف. سمع لكن ما شفته. لا شك الطيب ياخذ حقه بكل شيء. صح. البعير الطيب. صح، الطيب يؤخذ. أيوه. اما الحراج لا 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 ماشي البيت ابو 15 وابو 10. هذا ماشي. ايه. بحلان واجد. واجد واجد حراج. والتجمع واجد. ومتى ينتهي المزاد؟ هو بدا يوم الخميس 10 ايام. 10 ايام. وبعده مدرج يوم 9/3. مدرج وين؟ بالقصيم صح؟ لا. ولا وين؟ لا ظهر على خط شرية مدري وين، ما ادري وين والله. يقولون يمكن 70 كيلو او 80 كيلو ورا الاجفر. مدرج ما هو اللي بوه العام المزاد؟ صار العام صار بس دون القصيم دون. بدل شرين. هلا على الخط القديم والله مبطئ المية بعد. ايه تلف له وانت مع طريق شري. إيه. يقولون مع الطريق القديم، انا والله ما ادري ليش ما هو بعيد ورا الاجفر، يمكن حول من 100 دون 100. والله هذا يبدأ ب9. 9/3 ولقيت هالروحه يا رجل. ها. تروح خميس وجمعه تكيف وتستانس تتسل وترجع. إيه يومين يومين. إيه، وش عندك انت؟ لا عندك حالات بتقف عنده ولا عندك يومين خلاص. يا ولد لقيت خميس وجمعه يفرجنك لو انه بصيعه. صح. اي والله. طيب والسكن. في مخيمات الايجار؟ لا، اي فيه. ان بغيت ايجار وان بغيت المضايف المفتوحه، الله يقويها. الله يقوي. لا، مضايف تجتمع عالم ما تاخذ راحتك، لكن ابي انام، ابي مكان استاجر وانام. بالنهار. إيه. فيه، وبالليل بهالطعوس اللي تقل عليك لك condition شغال. طيب وش خيام مرتبلات ولا وش الايجار؟ لا، خيام. طيب بالنهار حر. والله في مكيفات. صحراويه. كيف مكيف تبي بدون مكيف؟ انتوا على مصيبه. يعني خيام بمكيف وخيام بدون. ايه. وبكم المخيام بمكيف؟ المكيف زيادته 50. شلون زادت يعني كم؟ يعني مثل الخيمه 124 ساعه. العمود. اللي بدون مكيف. ايه. واللي بمكيف 150. 150. حلو. والكهرب واصل كل شيء. كل شيء. حتى اللي ما هو مكيف. قبل الكهرباء واصل. والله حلو. بالحيل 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 حلو. ايه، هو انت الاشكاليه عندك هناك النوم. النوم إيه، وبالنهار، النهار حار الجو. والله يعزمون، وفي غرف اغرف عاد الناس والله يعزمون، المكيفات شغاله ولا شك الحاج. انا العزايم يا رجل الله يقويهم، يغثونك بالحيل، يمسكوك ما تدري. السلام عليكم. الله يقويهم. وعليكم السلام ورحمه عندك وقت يعزم ما تنطر الجمعه، ان جيتك مره ما تنطر الجمعه. هذا شو هذا؟ عامل عاش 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 ابو وايل. هذا شو هذا؟ هذا والله ريحته فاحت، هذا بيثران. هذا شيح شيح. او شيح بيثران. ما شاء الله. امسك امسك. هذا حش من شوي. مش وين؟ أيوة. والله كفو. هذا سعيد. لا والله يا وصلت انت. يا ابو وايل، الوقت يعلو والعامل يعلو والمرة تعلو. الله يقويها. اعطيت البيت من شوي، اعطيت حد العيال شوي. لا، خل واحد. ما شاء الله. بين احمد هذا. يشم ترى يشم الغداء. هلا بعض عندك، هذا صار وجبه دسمه، حط شوي منه بس بالبراد مع ما في وجبات. اقطع لي شوي منه. ها؟ ما في وجبات الدسمة. اي ما في بشت الوجبات الدسمه. ايوه. شوف اللي وقع، اللي وقع. عشت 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 عشت. بس والله غير هذا طلع. شوف اللي عندك ابو سعود. على البسير يا الله، عطني اياه يا ابن الحلال. انا جايبه لنا ولا بنقول؟ بسم الله الرحمن الرحيم. انت تبيه يا احمد؟ نحطه، جايب اهله نحطه بهذا. ما تبي ما تبي. تبيه هذا جتك. تبيه. اعطيت يدك من شوي. سعيد تبيه. لا عندك قلت لا يا بالحش الكبر المرة. تعال هذا ابوي، تعال تعال عندك انت ولا تعال خالد. لا لا، جاء خالد، جاء خسر، خلك بالك. حط التمر عنده يا خالد. في مزرعة هذا مليان ملك. بالله هالعلوم هاللون. حلال هو متفرق مستانس. اكيد انه مستانس، تمشي على كيفه. والارض حلوه، الارض النفود راكبتها من هنا ومن هنا، والنفود نظيفه. بالليل يا رجل يذبحك البرد. ايه، وبرد الجو الحين. برد، اي والله براد، حتى بالنهار والله براد. والله تغير الجو من له يومين، المكيف صار يبرد بالليل تكسر عليه. ايه براد، لا تغير كفر. تولموا تولموا. تول. لا بمدرب. ها الله حيوه. السلام عليكم. طيب رجع شلونك؟ هلا. طيب. طيب والله ما عليك، شلونك؟ متى مشيتوا؟ والله مشينا امس حول الساعه يمكن 3. العصر. 2:30. والوقت خبر مشينا من الميت وقال كينا قهوينا وطينا. ونتناتل. لا تقطع علي ولا حكي، لا تقطع علي ولا حكي. اسكت. هلا قطع عليك بس حاجك مو حلو. لو احنا لو احنا بيتهرج دماغتك. انت تدري. شوف خمعوا خمعوا. خبر انه انا والله انا اشوف التصوير بحشور، انت بلك زاويه، هو اللي يسوق. ليه؟ ليه؟ هذا يطمع ابوي. هو ترى يمكن يقدره. والله. قريب سكينا بهذا وتقهوينا وصلينا. اشوفكم صليتوا مسجد زاد الله يرحمه. لا، صلينا العصر متأخر. كلام مشينا من هنا 4، جينا هنا الساعة 8. احنا مشينا. قريب قريب ما في. ومتفرج ودك خميس الجمعة ما يبدو. لا وسط اسبوع اصلا ما تلقى احد، العالم داومه يعني. ما تلقى لها حلال. لكن خميس وجمعه وسبت حتى اهل المنطقة يطلعون يتفرجوا. قررت، أنا قررت في كل مزايا نروح الخميس والجمعة. ايه انت عندك شيء. صار مستشفى. ايه صار بالفرج فعلا. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. والله احنا نهاجنا نتخانق وجينا. وقفتوا هناك عند الباب تخانقون بعد. اقول مع الخط نتخانق، وعند معازيبنا اللي جينا هنا نتخانق، ويوم رحنا بالخط نتخانق. ابد انا مستمر. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. يعني هذه على طول. ابد. خذينا يا ولد عادي. يعني ما اخذت لكم 10 واحدة. جالنا الثاني.